so I hopped so ooh. It's crazy how they watch a young nigga go move. It's crazy worry about yourself, nigga, make a move. You steady watching all the السلام عليكم. انا درت programme جديد. هذا ال programme هو دوك تشوف وراه. مهم هذا ال programme تاع ثلاثة كلمات anglais كل يوم، كل يوم نعطي لكم ثلاثة كلمات نحفظوهم مع بعض. بعد هي فيها 500 كلمة. ان شاء الله اذا عجبكم واسمو like، اذا ما عجبكمش dislike باش نعرف نشوف واسمو like كثر ولا dislike كثر. هيا استناو استناو دقيقة، like subscribe share دوكا.